من الحاجة الاولى. بصح نقول لكم يعني من حقكم، parce que انا جزائرية وعلى بالي الروح الوطنيه، وعلى بالي كي يجي انسان يمسلي في السيادة تاعي ولا في الشهداء تاعي ولا في ناسي ما نحملش. انا مراة نتحول للراجل، انا مراة نتحول للراجل. انا نقول لكم ولاد بلادي راكم سامحين دنيا واخره، à part زوج فقصات مصممتين كلبتين، امينه واشواق. نتلاقى. ça y est، قصيتوا الفيديو، حبيتوا تدوروا علينا الناس. الناس واعيين، شافوا الادله، الناس واعيين، شافوا كل شيء. ça y est، دوكا شافوا الناس. دوكا قعدي ريحي، استغفري مولاك وقولي يا ربي شا درت لهادو الزوج بنات. استغفري، امينه واشواق، استغفروا مولاكم وقولوا يا ربي هادو الزوج بنات علاش درنا لهم حنا كيما هاك؟ راهي دارت الايه وكشفتكم. حبل الكذب قصير باش تطيحونا في فخاخ، باش تأولونا حكي حنا ما حكيناش، باش تقولوا حنا نسبوا بلادنا. jamais de la vie، jamais de la vie. ماضي تاعي يهدر عليا، الماضي تاعي نهار كامل وانا فتحت لكم ال live ورافده علم بلادي ولابسه تريكو تاع الجزائر، ونهار كامل وانا نصوتي ونقول تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، حتى قريب طاحت لي السرة. انتيا زدتي البارح جاية انا تقولي لي سبيتي الشهداء وشاهيناز ثاني. علاه اختي؟ علاه؟ علاه؟ كاينه حاجة من موراها وحنا على بالنا، انا وشاهيناز على بالنا شكاين، بصح مانيش باغية نهضر في ال live. خليها تروح لل dossier، في ال dossier تاعك. OK، امينه وشاهيناز واشواق، امينه واشواق، ال dossier تاعكم يروح. هذا الشيء اللي راه درتوه على جلواش راح يروح لكم في ال dossier تاعكم. ça y est، تهلاو لي بزاف في رواحكم امينه واشواق، كلوا مليح، شربوا مليح، لا خاطر التصميم اللي درتوه واللي حبيتوا بالسيف تحصلوا فينا شي ما قلناش راكم رايحين تحاسبوا عليه. OK، الحمد لله الادلة عندي، كل شيء عندي، انا صافية مع ربي سبحانه ومع عباد الله، مع ربي ومع عباده، وانا عباد ربي، عباد الشعب الجزائري اللي ما عجبوش الحال ودار فيديو. قلت لكم من حقكم، عادي عادي، ما ضرتنيش، parce que انا انسانه كون نشوف فيديو مقصوص ولا ماشي مقصوص نقول سبو سبو، ضحكوا ضحكوا، parce que حنا ما سبيناش، حنا ضحكنا. باش تقولوا سبو، ما حنا ما سبيناش، حنا ضحكنا. قلنا علي متواقف يرمز الى الصبر. على من كنا نمعلو؟ على برنامج قسمة ونصيب. واحد الانسان كان في قسمة ونصيب. غير سكتوا بركاو ما ديروها من تحت لتحت. وهذا مثل جزائري نقوله للإنسان الصابر، الإنسان اللي يكون صابر في أي شيء يقولوا إيه يعني متواقف. وهذا فيلم جزائري سينمائي سينمائي. حنا المثل هذا الشعبي اللي خذيناه من ذا الفيلم، خذيناه هذا المثل الشعبي وصرنا نقولوه في الحومات، صرنا نقولوه في برا في الشارع، OK، ولا في الديار عادي، علي متواقف. اما علي الشهيد علي ما ماتش واقف. روحوا شوفوا، اقراو الثورة تاعكم وتاع بلادكم، ومن بعد روحوا اتهموا بنات بلادكم بالوطنيه. ارواحوا اتهمونا بالوطنيه. امنية، امينه واشواق، امينه واشواق، صحتكم راكم كشفتوا. طيب كشفتوا تزوير، تشويه والسمعه، OK، montage. دوك نزيد نقول لك واش كاين ثاني. والتعاون مع ايادي خارجية، تعاون مع ايادي خارجية شاكين بها في الجزائر 100 شكوى او الاف شكوات، تشويه سمعه بالادلة والبراهين. واش يسلككم؟ جايين تتهموا فينا. علاش كي شفتونا بنات بلاد وحده ودايرين اليد في اليد انا وياها في الغربه؟ قولوا علاش؟ مانيش نهضر على ولاد بلادي. يا ولاد بلادي، نتوما شفتوا فيديو مقصص، ما قلت لكم ما نحاسبكمش كاع، نقول لكم راكم سامحين دنيا واخره بعد ما حطيت الادله، c'est bon، OK. اما هادوك اللي راني نهضر عليهم، زوج مصممات اللي حبوا يكرهوا الشعب فينا بالسيف، سبحان الله، لا في حياتهم لا في حياتهم الا سمعوا عليا حاجة زعما هكا، الا كنت ناوية نتزوج بواحد لبناني، ما كتبليش ربي، وليت انا ماشي مليحه. معليش، ما كتبليش ربي، سبحان الله، نتزوج به بالسيف، normal. ما كتبليش ربي، ما كتبليش ربي، يجيب واحد خير منه ولا سيد سيدو. اش بيكم؟ ها تجي انا تحصلي فيا تقولي لي سبيت شهداء. اه حبيبه، اه حبيبه، دورها لك قبيليه. المهم خاوتي وخواتاتي، صبروا، رجعوا لي les commentaires، خليني نشوف الناس، خليني نشوف الناس واش راهي تهضر. رجعوا لي بعد ما شفتوا الادله، رجعوا لي commentaires، خليني نشوف واش راهم يهضروا كومونتيرات. صبروا، ها رجعوا رجعوا، هاي الحق ال message. يا عمري يا عمري، انتي فحله، ورينا الدليل. وريت لكم الصباح وانا نوري لكم. برافو يا عمري يا عمري، لا ولاد ولادي ولاد ولادي، نحبكم، برافو. ظهر الحق وزهق الباطل، ظهر الحق وزهق الباطل. يا عمري نحبكم. على بالي بلي كنتو ظالميني، بصح دايما نقول يا ربي نفتح live نقول لهم بلي راكم ظالميني. نفتح live، قالت لي ماما صبري حتى نهضر مع المحامي تاعك وفتحي لهم live وحكي لهم وبرري لهم وقولي لهم بلي راكم ظالميننا، راكم ظالميننا، كي انا كي شاهيناز راكم ظالميننا يا ناس، ظلمتونا بسبب زوج مصممات، بسبب زوج مصممات، بسبب زوج مصممات رحتوا قلبتوا علينا كاع الجزاير. بصح معليش، ولاد بلادي فحوله، ولاد بلادي فحوله، شافوا هضره برك على الشهداء ناضوا كاع. نستعرب بيكم، هكاك نبغيكم انا. اذا كان واحد سب شهادة ولا سب السيادة الوطنية ولا توشى في ولاد بلادو، نوضوا كامل ليه. نستعرب بيكم يا عمري، نستعرب بيكم هكذاك. بصح والله غير احنا كنا مظلومين، حنا كنا مظلومين، حنا كنا نهضروا على انسان في برنامج قسمه ونصيب، ما كان نجبدوا الشهادة l'équipe. يرحم باباكم، قولوا لي من نيتكم، من نيتكم حنا نجبدوا الشهادة، نهضروا على شهداء بلادنا؟ قولوا لي برك، وكلي عليهم ربي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وراهي ماما؟ وراهي ماما؟ رانا معاك يا عمري، نحبكم. مظلومين من الاول، على بالنا بلي مظلومين. شوفوا الناس اللي راهم حاطين فيديوهات علينا ويقولوا بلي انا وشاهينة سبينا الاخر، ماذا بكم تنحوهم، parce que حنا ما سبيناش وحنا على بالكم على واش كنا نهضروا. والحمد لله يا ربي، ظهر الحق وزهق الباطل. يعني الانسان كي يكون مظلوم ما يكونش مرتاح، والله العلي العظيم غير رايحة نخدم. كون شوفوا، كون هضرتوا في شرفي معليش، كون هضرتوا فيا معليش، كون قلتوا سبيتوني معليش، يا ودي ياك نهار كامل وهما كاليين لي لحمي في حياتي، لا طلعت هضرت ولا درت live ولا خلاص صاي، يكولوا لي لحمي، يكولوا لي لحمي. بصح كي تهضروا لي في بلادي وفي الوطنية تاعي ما نقدرش، راني بعيدة على بلادي، راني بعيدة على بلادي، على وطن تاعي، راني بعيدة على يما، على بابا. كيفاش نسب الشهادة؟ كيفاش نسب بلادي وانا نهار كامل وانا نجري مع هذا العلام، نهار كامل وانا نجري بذا العلام؟ كيفاش نسب بلادي؟ قولوا لي نتوما كيفاش تجيكم في عقلكم؟ قولوا لي. ايه انا وشاهينة راح نشكو بهم هذوك الزوج. قولوا لي، ها قولوا لي يرحم باباكم، قولوا لي يرحم باباكم، قولوا لي. سبحان الله وبحمدك. صحيتي الفحلة، تبردي القلب يا عمري انتو.